ال IQ. نعم. احكي لي ايش قد كان عندك وقد صار؟ مع الوزير حاليا عندنا 200 STM دوري عدد تقريبا، بس الزيادة اللي صارت عندنا 15/6 مع الوزير ك FTTH. لا، اسالك، احكي لي اكيد عندك زيادة وزيادة ملموسة، يعني موجوده. نعم. ساعات الميزانية موجوده، ويعني نشوف احنا بس مركز الطموح، لكن نطمح اكثر من عندها. ما عندنا مشكلة بال FTTH، الساعات المجانية مؤشر عندك. لكن عندي اهم صاير gap بين.